السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في قناة كروشيه يوتيوب مع سهام البنهاوي. النهاردة هنكمل الجزء الثاني، هنعمل الأكمام وهنعمل اللياقة وهنقفل العراوي زي ما احنا شايفين وتركيب الزراير. هحط لكم لينك الجزء الأولاني في نهاية الفيديو. ولأول مرة تشوف أعمالي ما تنسيش تدوسي على الزرار الأحمر اللي تحت الفيديو ودوسي على الجرس عشان يوصلك كل جديد، ونتابع مع بعض الخطوات والأدوات. انا استخدمت خيط اليزا ديفا بلس ومعاه ابرة رقم 3.5، واستخدمت ابرة رقم 3 للاسورة. اما كمية الخيط للموديل اللي احنا عملناه النهاردة هو من 6 شلات ونص لحد 7 شلات على حسب طول الموديل اللي انتي عايزاه، ونتابع مع بعض الخطوات. دلوقتي هنشتغل الكم 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. اكمل وارجع لكم. كده انا اشتغلت 40 سلسلة. هرتفع بعمود 1 2 3 4. عندي الثلاث سلاسل بمثابة عمود والسلسلة بمثابة السلسلة اللي احنا هنشتغل فيها عمود، يبقى سلسلة فوق العمود وسلسلة هنشتغل فيها عمود بالشكل ده، عمود فوق كل سلسلة. المجموع في نهاية السطر 41 عمود، وبنعمل السلاسل على أساس دوران المعصم بالشكل ده. بنسيب جزء للقمر وبنلف السلاسل بالشكل ده، لا تكون ضيقة قوي ولا واسعة قوي زي ما احنا شايفين كده، لا ضيقة قوي ولا واسعة قوي. طبعا انت عايزة تشتغلي من غير قمر او اسورة للكم، طبعا ده بيرجع لك. عايزة تعملي اسورة او مش عايزة، ده يرجع لك. زي ما احنا شايفين كده اشتغلنا عواميد وعدينا، اصبح عندنا 41 عمود. هرتفع 1 2 3 بمثابة عمود وسلسلة مسافة والف الشغل واسيب غرزة وادخل في اللي بعدها عمود، سلسلة واسيب غرزة وادخل في اللي بعدها عمود، سلسلة واسيب غرزة وادخل في اللي بعدها عمود بالشكل ده. وصلت لنهاية السطر واشتغلت عمود سلسلة وهسيب غرزة وادخل في اخر عمود، في تالت سلسلة هشتغل عمود بالشكل ده. السطر اللي بعد كده هرتفع 1 2 3 بمثابة عمود وسلسلة مسافة والف الشغل، وعندي هنا في اول فراغ هشتغل عمود كده تزايد. بعد كده سلسلة عمود، سلسلة عمود في الفراغ، سلسلة عمود في الفراغ، سلسلة عمود في الفراغ بالشكل ده. يبقى بداية السطر تزايد ونهايته تزايد. وصلت لنهاية السطر اشتغلت عمود وسلسلة، وهاجي هنا في اخر فراغ واشتغل عمود، بعد كده سلسلة 1 2 3 في تالت سلسلة هشتغل عمود بالشكل ده. بعد كده هرتفع 1 2 3 بمثابة عمود، وعندي هنا في الفراغ هشتغل عمود، يبقى كده 2 عمود في بداية السطر. بعد كده سلسلة واشتغل عمود في الفراغ، سلسلة عمود في الفراغ، سلسلة عمود في الفراغ. يبقى كده عندي في بداية السطر عمودين ونهاية السطر برضو عمودين. وصلت لنهاية السطر زي ما احنا شايفين، اشتغلت عمود وسلسلة، وهاجي هنا في اخر فراغ هشتغل عمود، وفي تالت سلسلة 1 2 3 في تالت سلسلة هشتغل عمود. السطر اللي بعد كده 1 2 3 بمثابة عمود، وهشتغل عمود فوق كل غرزة، عمود فوق العمود وعمود فوق السلسلة.
بالشكل ده. وصلت لنهاية السطر وهشتغل عمود فوق كل عمود بالشكل ده. بعد كده هرتفع 1 2 3 بمثابة عمود وسلسلة مسافة، وهشتغل في العمود التاني عمود، سلسلة واسيب غرزة واللي بعدها عمود، سلسلة واسيب غرزة واللي بعدها عمود. احنا كده اشتغلنا تزايد في بداية السطر. وصلت لنهاية السطر، عندي 1 2 3 3 غرز، واشتغلت عمود سلسلة، هسيب غرزة وادخل في اللي بعدها اخد عمود، بعد كده سلسلة واخد عمود في تالت سلسلة زي ما احنا شايفين كده. بعد كده ارتفع 1 2 3، وعندي هنا في الفراغ اشتغل عمود، بعد كده سلسلة عمود في الفراغ، سلسلة عمود في الفراغ. وصلت لنهاية السطر وهشتغل عمود في الفراغ وعمود في تالت سلسلة. السطر اللي بعد كده هرتفع 1 2 3 وسلسلة مسافة، وهدخل في اول فراغ واشتغل عمود، سلسلة عمود، سلسلة عمود. السطر ده مفيهوش تزايد. احنا كده اشتغلنا سطر التاني التالت الرابع الخامس السادس السابع الثامن. احنا كده في نهاية السطر الثامن. هنشتغل عمود في الفراغ وبعد كده سلسلة، وهنشتغل عمود في تالت سلسلة في نهاية اخر عمود بالشكل ده. السطر التاسع هنشتغل 1 2 3 بمثابة عمود، وفي نفس المكان هنشتغل عمود، بعد كده عمود فوق كل غرزة. يبقى التزايد في بداية السطر ونهاية السطر. ده كده السطر رقم 9 بالشكل ده. وصلت لنهاية السطر وهشتغل عمود في السلسلة، وعندي هنا في تالت سلسلة هشتغل 2 عمود. السطر اللي بعد كده هشتغل 1 2 3 بمثابة عمود، واشتغل عمود في الغرزة اللي بعد كده، يبقى عمودين، بعد كده سلسلة واسيب غرزة وادخل في اللي بعدها عمود، سلسلة واسيب غرزة وادخل في اللي بعدها عمود، سلسلة واسيب غرزة وادخل في اللي بعدها عمود. زي ما احنا شايفين كده في الشغل، انا عندي هنا سطر العواميد، في سطر قبله عمود سلسلة عمود، وسطر بعده عمود سلسلة عمود. هنلاحظ ان العمود ده فوق تحت العمود ده، والعمود ده فوق العمود ده، زي ما احنا شايفين كده في تناسق. نفس الكلام سطر العواميد اللي احنا اشتغلناه قبله، هنلاحظ برضو ان العمود ده تحت العمود ده، تحته مش عكسه، تحته على طول زي ما احنا شايفين كده، فناخد بالنا واحنا بنشتغل. وصلت لنهاية السطر واشتغلت عمود سلسلة، هسيب عمود وادخل في اللي بعده اخد عمود وعمود في تالت سلسلة. ده كده السطر رقم 10. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. السطر ال11 1 2 3 وسلسلة مسافة، وهشتغل عمود في الفراغ. مفيش تزايد في السطر رقم 11. ده كده نهاية السطر رقم 11. السطر رقم 12 1 2 3 وسلسلة مسافة، واشتغل عمود في أول فراغ، سلسلة عمود في الفراغ، سلسلة عمود في الفراغ بالشكل ده. تزايد في بداية السطر وتزايد في النهاية. نهاية السطر رقم 12 عمود سلسلة، وفي تالت سلسلة عمود بالشكل ده.
السطر اللي بعد كده رقم 13، 1 2 3 بمثابة عمود، واشتغل عمود فوق كل غرزة، عمود فوق كل غرزة. احنا كده خلصنا السطر زي ما احنا شايفين. السطر رقم 14 هرتفع 1 2 3 واشتغل عمود في نفس المكان، بعد كده سلسلة واسيب غرزة وادخل في اللي بعدها عمود، سلسلة واسيب غرزة واللي بعدها عمود، سلسلة واسيب غرزة وادخل في اللي بعدها عمود. زي ما احنا شايفين كده هنلاحظ ان العمود ده فوق العمود ده، زي ما احنا شايفين كده، واكمل لنهاية السطر. وصلنا لنهاية السطر وزي ما احنا شايفين كده. السطر رقم 15 هرتفع 1 2 3 وسلسلة مسافة وعمود في اول فراغ، سلسلة وعمود في الفراغ، سلسلة عمود في الفراغ بالشكل ده. وصلت لنهاية السطر واشتغلت عمود سلسلة، وهشتغل عمود في ثالث سلسلة من سلاسل الارتفاع زي ما احنا شايفين كده. ده كده السطر رقم 15. السطر رقم 16 ارتفع 1 2 3 وسلسلة مسافة، وعندي هنا عمود في الفراغ، سلسلة عمود في الفراغ بالشكل ده. اكمل وارجع له. وصلت لنهاية السطر رقم 16. هشتغل عمود في الفراغ، سلسلة وعمود في اخر فراغ، سلسلة وعمود في تالت سلسلة، 1 2 3 بالشكل ده. بعد كده هنكرر السطر رقم 13 و14 و15 و16، وهنفضل نكرر لحد ما نوصل عند المقاس المناسب لدوران الدراع زي ما احنا شايفين كده. هنشتغل لحد ما نوصل عند من 35 ل 36 سنتي، ده كده دوران الدراع. بعد كده هنرجع علشان نعمل التناقص. زي ما احنا شايفين كده احنا اشتغلنا مجموعة، التانية التالتة الرابعة الخامسة السادسة السابعة التامنة، 8 مجموعات زي ما احنا شايفين كده. دلوقتي هنبتدي نعمل تناقص. هنشتغل منزلقة، التانية التالتة، بعد كده حشو، التانية، بعد كده نص عمود، كمان نص عمود بالشكل ده، بعد كده عمود زي ما احنا شايفين كده، سلسلة وعمود في الفراغ، سلسلة وعمود في الفراغ، سلسلة عمود، سلسلة عمود بالشكل ده لحد ما نوصل لنهاية السطر. وصلت لنهاية السطر زي ما احنا شايفين. اصبح عندي فراغ التاني التالت الرابع. هنشتغل عمود، بعد كده نص عمود، كمان نص عمود، حشو، كمان حشو، فاضل 3 غرز. هنشتغل منزلقة في منزلقة
في اخر منزلقة، وناخد سلسلة الامان علشان هنبتدي شغل في السطر الجديد. انا كده قصيت الخيط وهنلف الشغل، وعندي هنا من فوق العمود اول عمود بعد النص عمود هشبك الخيط بالشكل ده. بعد ما شبكت الخيط هرتفع 1 2 3 واسيب السلسلة دي وادخل في العمود، اخد عمود غير مكتمل، وفي السلسلة اخد عمود غير مكتمل واخدهم في حلقة واحدة. بعد كده اشتغل غرزة فوق كل غرزة. وصلت لنهاية السطر وعندي غرزة التانية التالتة الرابعة، هاخد عمود غير مكتمل، كمان عمود غير مكتمل واخدهم في حلقة واحدة، واسيب السلسلة واجي عند العمود اخد عمود بالشكل ده. بعد كده ارتفع 1 2 3 والف الشغل، هاخد عمود غير مكتمل، كمان عمود غير مكتمل واخدهم في حلقة واحدة، وبعد كده سلسلة واسيب غرزة وادخل في اللي بعدها عمود، سلسلة اسيب غرزة واللي بعدها عمود، سلسلة واسيب غرزة واللي بعدها عمود بالشكل ده. وصلت لنهاية السطر، هسيب غرزة وادخل في اللي بعدها اخد عمود غير مكتمل، كمان عمود غير مكتمل واخدهم في حلقة واحدة، وياخد عمود في تالت سلسلة. بعد كده ارتفع سلسلتين والف الشغل، واجي هنا في الفراغ اخد عمود بالشكل ده، واخد سلسلة وعمود في الفراغ، سلسلة عمود في الفراغ، سلسلة عمود في الفراغ بالشكل ده. وصلت لنهاية السطر، هاخد سلسلة وعندي هنا في الفراغ هاخد عمود غير مكتمل، وعندي هنا في تالت سلسلة هاخد عمود غير مكتمل واخدهم في حلقة واحدة بالشكل ده. بعد كده ارتفع 1 2 والف الشغل، واخد عمود في الفراغ، بعد كده سلسلة عمود في الفراغ، سلسلة، وهكذا لنهاية السطر بالشكل ده. وصلت لنهاية السطر واشتغلت عمود سلسلة، هاجي هنا في الفراغ اخد عمود غير مكتمل، واجي هنا في اخر غرزة واخد عمود غير مكتمل واخدهم في حلقة واحدة بالشكل ده. بعد كده 1 2 سلسلتين، واجي هنا في الفراغ اخد عمود كده بمثابة عمود، بعد كده عمود فوق كل غرزة. وصلت لنهاية السطر وعندي هنا سلسلة وغرزة عمود لا تناقص، هاخدهم مع بعض في عمود واحد بالشكل ده. احنا دلوقتي عملنا 6 سطور تناقص، ادي 1 2 3 4 5 6. السطر السابع سلسلتين والف الشغل، واخد عمود كده بمثابة عمود، بعد كده سلسلة واسيب غرزة وادخل في بعدها عمود، سلسلة واسيب غرزة واللي بعدها عمود، سلسلة واسيب غرزة واللي بعدها عمود بالشكل ده لنهاية السطر. وصلنا لنهاية السطر، هسيب غرزة وادخل في اللي بعدها اخد عمود غير مكتمل، واخر غرزة عمود غير مكتمل واخدهم في حلقة واحدة، وارتفع سلسلتين والف الشغل. هرجع بقى اكرر السطر الرابع، هاخد عمود في الفراغ، بعد كده سلسلة وعمود في الفراغ، سلسلة عمود في الفراغ. يبقى كده التناقص في بداية السطر. يبقى هنكرر السطر الرابع والخامس وبعدين السادس وبعدين السابع، وبعدين نرجع نكرر السطر الرابع، وهكذا لحد ما نوصل عند زاوية
الكم زي ما احنا شايفين احنا عملنا في التناقص عملنا مجموعة التانية التالتة، مجموعة التانية التالتة زي ما احنا شايفين كده 3 مجموعات. زي ما احنا شايفين كده احنا ارتفعنا بالادوار. دلوقتي هنقيس الجزء اللي احنا اشتغلناه 13 سنتي زي ما احنا شايفين كده، من اول سطر تناقص احنا اشتغلناه لحد اخر سطر، لسه طبعا سطر التقفيل كده احنا اشتغلنا من 13 ل 13.5 سنتي تقريبا بالشكل ده. دلوقتي هنعمل مع بعض اخر سطر، هنلف الشغل وهنشتغل منزلقة كده 1 2 3، بعد كده غرزة حشو التانية، بعد كده نص عمود التاني، بعد كده عمود كده 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11، بعد كده نص عمود التاني، بعد كده غرزة حشو التانية، عندي هنا 1 2 3 3 غرز، هاخد منزلقة في منزلقة في آخر منزلقة، واخد سلسلة الأمان وأقص الخيط. عندي هنا العواميد اللي في النص زي ما احنا شايفين كده، ادي 1 2 3 4 5 6، انا عندي هنا 5 عواميد وهنا 5 عواميد وعندي عمود في النص. العمود ده اللي هحط فيه الماركر عشان لما نيجي نشبك الكم بجسم الجاكيت، وده بيبقى شكل الكم زي ما احنا شايفين كده. اصبح عندي 11 مجموعة، دي 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. زي ما احنا شايفين كده. زي ما احنا شايفين كده احنا شبكنا كم. دلوقتي هنشبك مع بعض الكم التاني. عندي هنا العمود اللي في النص، هاجي هنا عند الكتف خط الكتف وهشبك الكم بالكتف بالشكل ده. بعد كده عشان الخياطة تبقى سهلة هشبك القطعتين ببعض، الكم والجزء بتاع السطر بالشكل ده. بحيث ان يسهل عليا الخياطة. زي ما احنا شايفين كده نفس الكلام هنشبك الجزء اللي ورا.
بالشكل ده. بعد كده بنمسك قطعة قدام القطعة الخاصة بيها ونخيط غرزة قصاد غرزة. عايزة تبتدي من عند الكتف وتشتغلي لحد الباط من تحت، وبعد كده تشتغلي من عند الكتف لحد الباط من تحت، طبعا ده بيرجع لك. انا عن نفسي اشتغلت بالطريقة دي، اشتغلت من الكتف لحد نهاية الباط من تحت، وبعد كده اشتغلت برضو من عند الكتف خياطة غرزة قصاد غرزة لحد الباط من تحت. عايزة تشتغلي من عند الباط من تحت وبعدين عند الكتف وبعدين تنزلي من الكتف لتحت الباط، طبعا ده بيرجع لك. في الاخر بيبقى بالشكل ده زي ما احنا شايفين كده. بالشكل ده زي ما احنا شايفين كده، احنا خيطنا الجزئين ببعض او القطعتين ببعض. بعد كده بتخيطي الكم غرزة قصاد غرزة او سطر قصاد سطر. بعد ما خلصنا خياطة الكم بنقلبه على الواجهة بالشكل ده، وهنبتدي نعمل الاسور. هاجي هنا عند العواميد وادخل واسحب الخيط واشتغل سلسلتين. بعد كده الغرزة اللي بعد كده اشتغل عمود امامي، الغرزة اللي بعد كده عمود خلفي، امامي، خلفي. زي ما قلت لكم في بداية الفيديو ان احنا هنشتغل بإبرة 3 للاسور. عمود امامي، عمود خلفي، وهكذا لنهاية السطر. وصلت لنهاية السطر واقفل في تاني سلسلة بمنزلقة بالشكل ده. يبقى البداية عمود امامي والنهاية عمود امامي، وعندي الارتفاع السلسلتين هعتبرهم عمود خلفي. بعد كده 1 2 سلسلتين واشتغل برضو عمود امامي فوق كل عمود امامي، وعمود خلفي فوق العمود الخلفي، عمود امامي، عمود خلفي لنهاية السطر. وصلت لنهاية السطر واقفل في تاني سلسلة واكرر لحد ما اوصل للطول المناسب. هرتفع سلسلتين واكرر. زي ما احنا شايفين كده انا عملت 5 سطور. انت عايزة تعملي 6 او 7 او 8، طبعا ده بيرجع لك الطول المناسب للاسور. دلوقتي هنشتغل سطر حشو. هنيجي هنا بالشكل ده كده زي ما احنا شايفين كده، وهنشبك الخيط ونرتفع السلسلة نفس المكان غرزة حشو، بعد كده غرزة حشو فوق كل عمود 2 حشو. زي ما احنا شايفين كده 2 حشو فوق كل عمود. اكمل لنهاية السطر وارجع لكم. وصلت لنهاية السطر، عندي اخر عمود هشتغل 2 حشو. بعد كده ارتفع السلسلة والف الشغل واشتغل حشو فوق كل غرزة حشو.
زي ما احنا شايفين كده انا خلصت السطر وحطيت علامات مكان الزراير زي ما احنا شايفين كده. انا كده اشتغلت السطر التاني حشو، هبتدي السطر التالت سلسلة وفي مكان الحشو غرزة حشو، بعد كده غرزة حشو فوق كل غرزة حشو، بالشكل ده. عند الماركر هبتدي اشتغل 1 2 3 3 سلاسل واسيب غرزة التانية التالتة وفي الرابعة اشتغل غرزة حشو كده. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 وابتدي 1 2 3 3 سلاسل واسيب غرزة التانية التالتة واخد حشو 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. يبقى بين الزرار والزرار 12 غرزة حشو. طبعا انت عايزة تقللي او عايزة تزودي طبعا ده بيرجع لك. والثلاث سلاسل انا بعملهم على اساس فتحة الزرار او دخلة الزرار زي ما احنا شايفين كده. فانت بتعملي العروة على اساس حجم الزرار. وصلت لاخر عروة اللي هي عند الرقبة وارتفع 1 2 3 واسيب 1 2 3 واخد اخر غرزتين حشو. بعد كده ارتفع سلسلة والف الشغل واخد حشو في نفس المكان، بعد كده غرزة حشو فوق كل غرزة حشو. وعندي هنا الثلاث سلاسل هشتغل 3 حشو، كل غرزة حشو فوقها غرزة حشو. هشتغل السطر ده غرزة حشو واشتغل كمان سطر غرز حشو وارجع لكم. وصلت لنهاية السطر وهاخد سلسلة الامان واقص الخيط. انا كده عملت الناحية اللي فيها العراوي. الناحية التانية هنعمل نفس الخطوات بس من غير عراوي، هنشتغل 5 سطور حشو. زي ما احنا شايفين كده انا اشتغلت 5 سطور حشو. وصلت هنا لنهاية السطر. بعد ما اشتغلت اخر غرزة حشو هاخد سلسلة واخد حشو في نفس المكان، بعد كده تاني غرزة حشو بالشكل ده. بعد ما اشتغلت 2 غرزة حشو هشتغل تالت غرزة حشو، بعد كده اسيب غرزة التانية 1 2 زي ما احنا شايفين كده، واجي هنا في الفراغ واشتغل 5 عواميد 1 2 3 4 5. هسيب غرزة التانية عمود وسلسلة واجي هنا فوق العمود واشتغل غرزة حشو، واسيب غرزة التانية واجي هنا في الفراغ واشتغل 5 عواميد 1 2 3 4 5. واسيب غرزة التانية والتالتة اخد حشو، واسيب غرزة التانية والتالتة اشتغل 5 عواميد 1 2 3 4 5.
واسيب غرزة التانية والتالتة حشو، واكرر لنهاية السطر بنفس النمط. وصلت لاخر السطر زي ما احنا شايفين، خدت حشو فوق العمود، وهاجي هنا في اخر فراغ واشتغل 5 عواميد، 1 2 3 4 5، واسيب غرزة التانية واجي في التالتة اخد حشو، التانية التالتة، واخد سلسلة واجي هنا في غرزة الحشو واخد منزلقة، واخد سلسلة الامان واقص الخيط بالشكل ده. بعد كده بتركبي الزراير قدام كل عروة بالشكل ده، بتخيطي الزراير خياطة عادية، كل زرار قدام العروة بتاعته. هكمل وارجع لكم علشان نعمل مع بعض الياقة. وده شكل الفستان او الجاكيت الطويل بتاعنا. طبعا بتنضفي الخيوط من الداخل. زي ما احنا شايفين كده. هكمل وارجع لكم. زي ما احنا شايفين كده احنا خلصنا الزراير، تركيب الزراير. دلوقتي هنعمل الياقة. هسيب هنا اول غرزتين حشو وهدخل في التالتة. هعمل اول سطر غرز حشو، هرتفع سلسلة وفي نفس المكان هاخد حشو. ادي كده 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22. يبقى عندي في الاتجاه ده 22 غرزة حشو. عندي هنا في الظهر ناحية الرقبة من الظهر 27 غرزة حشو. بعد كده هشتغل 22 غرزة حشو في الاتجاه التاني اللي هو من ناحية الشمال ناحية الرقبة من قدام. يبقى 22 27 22. اكمل وارجع لكم. وصلت لنهاية السطر، عندي هنا 22 غرزة وهنا 22 غرزة حشو، وعندي هنا في الخلف 27 غرزة حشو. بعد كده هشتغل، هرتفع سلسلة والف الشغل واشتغل غرزة حشو فوق كل غرزة حشو. انا كده اشتغلت ال 22 غرزة حشو وبعد كده اشتغلت ال 27 غرزة حشو. هاجي هنا في ال 22 غرزة حشو هشتغل غرزة واحدة بس. يبقى عندي هنا فضل 21 غرزة حشو. هرتفع سلسلة والف الشغل واشتغل غرزة حشو فوق كل غرزة حشو.
وصلت عند الغرز 22 غرزة اللي الناحية دي، فهاخد منهم غرزة واحدة، يبقى كده عندي الناحية دي برضو 21 غرزة حشو، واصبح عندي في الظهر من ناحية الرقبة 29 غرزة حشو. هرتفع سلسلة والف الشغل، واشتغل غرزة حشو فوق كل غرزة. انا كده اشتغلت غرز حشو في الظهر من ناحية الرقبة. بعد كده هشتغل 7 غرز من الناحية دي. هشيل الماركر واخد غرزة، التانية، التالتة، الرابعة، الخامسة، الستة، السبعة، وارتفع سلسلة واحط الماركر في اخر غرزة احنا اشتغلناها. خدت 7 غرز من 21 غرزة. بعد كده اشتغل غرزة فوق كل غرزة، وزي ما خدت 7 غرز من الناحية دي اشتغل برضو لنهاية السطر واخد 7 غرز من 21 غرزة الناحية دي. زي ما احنا شايفين كده احنا كان عندنا 27 غرزة في الظهر، خدت غرزة من هنا بقى 28، خدت غرزة من هنا بقى 29. بعد كده خدت 7 غرز من الناحية دي، اصبح عندي هنا في 14 غرزة، ولفيت وخدت كمان 7 غرز من الناحية دي، اصبح برضو الناحية دي فيها 14 غرزة. بعد كده هلف، هشتغل غرزة فوق كل غرزة، واجي هنا اخد 7 غرز من الناحية دي، وبعدين اطلع واشتغل نفس الكلام غرزة فوق كل غرزة، واجي هنا اخد برضو 7 غرز. هيبقى عندي 7 غرز من الناحية دي و7 غرز من الناحية دي. هشتغل نفس الكلام، هشتغل غرزة فوق كل غرزة لحد ما اوصل لنهاية السطر، واخد اخر 7 غرز من الناحية دي، وبعدين ارتفع واشتغل غرزة فوق كل غرزة، واجي هنا اشتغل اخر 7 غرز من الناحية دي، وبعد كده ارجع لكم. زي ما احنا شايفين كده احنا اشتغلنا غرز حشو زي ما شرحت لكم. دلوقتي هنشتغل 5 سطور حشو فوق بعض، 5 سطور، غرزة فوق كل غرزة. اكمل وارجع لكم. زي ما احنا شايفين كده احنا اشتغلنا 5 سطور غرز فوق بعض، غرز حشو. هنيجي بعد كده هنرتفع سلسلة ونلف الشغل ونشتغل غرزتين حشو في اول غرزة. كده هنشتغل تزايد، غرزتين حشو في اول غرزة، بعد كده غرزة حشو فوق كل غرزة، وهنشتغل برضو تزايد في اخر غرزة، يبقى اول غرزة واخر غرزة. انا كده اشتغلت غرزتين في نهاية السطر، غرزتين حشو، بعد كده هشتغل غرزة فوق كل غرزة، ارتفع سلسلة وفي نفس المكان غرزة حشو، هشتغل 3 سطور غرزة فوق كل غرزة. اكمل وارجع لكم. زي ما احنا شايفين كده احنا بعد سطر التزايد في بداية السطر ونهاية السطر اشتغلنا 3 سطور من غير اي تزايد. بعد كده هنشتغل برضو سطر تزايد في نهاية السطر وتزايد في بداية السطر، وهنشتغل برضو 3 سطور من غير اي تزايد، وهكذا لحد ما توصلي لطول الياقة اللي انت محتاجاه. اكمل وارجع لكم. زي ما احنا شايفين كده انا اشتغلت 3 سطور تزايد، 1 2 3، وبين كل سطر والتاني 3 سطور غرزة فوق كل غرزة في بداية السطر وفي نهاية السطر. بعد كده بعمل سطر اخير من غرزة الحشو العكسية. ده شكلها، احنا عملناها قبل كده في فيديوهات سابقة. زي ما احنا شايفين كده باخد غرزة حشو بالعكس بالشكل ده. زي ما احنا شايفين كده وصلت لاخر السطر، وهشتغل برضو اكمل غرزة الحشو العكسية. هي سهلة وبسيطة بالشكل ده.
اخر غرزة واخد سلسلة الامان واقص الخيط بالشكل ده. انا كده خلصت الموديل. عايزه اقول لكم على حاجه، ممكن لو انت عايزه الياقه اطرى من كده ممكن تشتغليها بابره رقم 4. يعني احنا اشتغلنا الياقه بابره رقم 3.5، ممكن تشتغليها بابره رقم 4 لو انت عايزاها طريه عن كده. لو انت عايزه تزودي سطور طبعا ممكن تزودي على حسب طول الياقه اللي انت محتاجاه. لو انت عندك طرف عالي عن طرف زي ما احنا شايفين كده ممكن تبقى عامله كده، ممكن تثبتيها بفتله وابره، فتله وابره على الاطراف كده تثبتيها، او ممكن تحط لها زرارين كده من على الاطراف برضو كتثبيت للياقه. وبكده الموديل بيكون خلص معانا زي ما احنا شايفين. زي ما احنا شايفين كده شيك جدا وحلو قوي في اللبس. واللي اول مره تشوف اعمالي ما تنسيش تدوسي على الزرار الاحمر اللي تحت الفيديو وتدوسي على الجرس عشان يوصلك كل جديد. اشوفكم على خير، مع السلامه.